السلام عليكم، شلونكم شباب؟ ان شاء الله تكونوا بخير يا رب. اليوم حبيت اجيب لكم موضوع عن كيفية نقل لعبة بوبجي، اللعبة يعني كلها عرفت شلون تنقلها يعني من جهاز الى جهاز عن طريق البلوتوث او عن طريق الواي فاي. يعني كلنا نعرف شلون نرسل عن طريق البلوتوث او عن طريق الواي فاي. فيعني بدل ما تنزل اللعبة من سوق بلاي، هذا سوق بلاي واللعبة راح تاخذ منك وقت طويل كلش. يعني انا حاولت اكثر من مرة انزلها من سوق بلاي وشلع قلب وما نزلت. مثل ما تشوفون هاي اللعبة هي موجودة هسه عندي انا حاليا، ويعني يوصل التحميل 70 60 80 ويرجع يعد من صفر وكان يعيد من جديد يعني وما يكمل. ما اعرف ليش، يعني بس يفصل النت عندك او تطفي الكهرباء. تعرفون يعني شوي احنا عندنا بالعراق كهرباء والنت اثنيناتهم زفت، يعني مجرد يفصل عندك النت راح يعيد يرجع لك من الصفر وراح تنتظر، وتحميله كلش يعني قوي كبير. فاكو طريقة كلش حلوة، يعني اكو اشخاص تعرفها واكو اشخاص ما تعرفها، هي ترسل عن طريق البلوتوث او الواي فاي. اول شي تروح على الجهاز اللي بيه هاي اللعبة، مثل هسه هذا الجهاز انا هسه جاي اسوي لكم عليه شرح، هذا الجهاز بيه اللعبة، يعني هاي اللعبة بيه. فايش راح تسوون؟ تروحون تنزلون تطبيق اسمه بيت المشاركة، موجود هذا على سوق بلاي. هذا هي، انا هسه ما منزله يعني ماكو داعي. هذا تطبيق بيت المشاركة مثل ما تشوفون، هذا هو. راح تطلبونه تثبيت، تنزلونه عندكم وتروحون. راح يعني اكثر الناس، يمكن اغلب الناس يعني راح يعرف هذا البرنامج شلون يعرف يرسل به البرامج الاخرى الى جهاز الثاني. فتروح تدخل عليه على البرنامج هذا نزلناه بيت المشاركة. هسه لحظة اخوان. ايه حبايبي، فقلنا تروحون تدخلون على بيت المشاركة يعني وتعطون ارسال، راح يعني يطلع لكم التطبيقات الموجودة على الجهاز، يطلع لكم من ضمنها تطبيق لعبة بوبجي، تروحون عليها تعطونها ارسال للجهاز اللي ما بيه هاي اللعبة، فراح يستلمها الجهاز بصورة طبيعية وسهلة، لان الملف هذا بسيط، يعني الملف الثاني كلش قوي، فراح ينزلها بالجهاز الثاني وراح يعطيها تثبيت وما يدخل على اللعبة، يخليها، وبعدين تكمل اللعبة وترسل على هذا الطريق عن طريق تطبيق بيت المشاركة. راح تروحون على مدير الملفات مثل ما تشوفون عندكم مدير ملفات او الملفات مثل ما تشوفون، تروحون على الجهاز، تروحون على ذاكرة وحدة تخزين، يعني وحدة تخزين مع الرام. فيعني اعتقد هي الشغلة كلش سهلة وبسيطة. تروحون على حافظة الاندرويد مثل ما تشوفون هياها، خلنا اراوكم اياها هي، حتى راح اني احددها لكم حتى تكون واضحة كلها تشوفها. مثل ما تشوفون هاي الحافظة، هذا الاسم تحفظونه، اندرويد مكتوبة، تروحون تدخلون عليها، وبعدين تروحون على هاي OBB مثل ما تشوفون هاي العفو الحاوية، هاي الحافظة مثل ما تشوفون تروحون عليه، تدخلون عليه مثل ما تشوفون، تلقون هذا الملف. يعني انتم ركزوا وحدة وحدة راح الشرح يصير كلش سهل وبسيط. فهذا هو، هاي مثل ما تشوفون، هاي مثل ما تشوفون هاي الحافظة راح تدخلون عليها. يعني مجرد تركز بوي المقطع الفيديو راح ان شاء الله ما تواجهك اي صعوبة. اخوانا راح شو تسوي؟ تعطي هذا تحديدا مثل ما تشوفون، اعطيته تحديد، تعطيه مشاركة، هاي من نعطيه مزيد، اعطيه مشاركة، راح ترسله على الواي فاي احسن اضبط، يعني الواي فاي شوية اسرع وما راح يتأخر عن تقريبا، والله يمكن اقل من 5 دقائق. يعني رسلته لصديقي وبسرعة وصل له وثبتناه واشتغلت اللعبة. هذا ترسله لصديقك، وش راح تسوي؟ بتليفون الثاني قلنا، يعني كان صديقك او اخوك اي شخص يريد اللعبة، راح شو تسوون؟ تروح على تليفونه، تروحون تدخلون على هاي الحافظة، تلقون هو بجهازه، هي الاندرويد مثل ما تشوفون هاي قلنا عليها. حبايبي تدخلون عليه مثل ما تشوفون، ضغطتوا عليه وتروحون على هاي الOBB هم تلقونها عنده، هذا الجهاز تريد ترسلونه اللعبة، راح تضغط عليها. شو تسوي حبايبي؟ هاي اهم شيء بالموضوع، تسوي هاي الحافظة، تعطي اضافة مجلد جديد وتكتب هاي الحافظة اسمها، هذا شوفوا هذا الاسم تكتبونه com، هاي تكتبون dot، وهاي تكتبونها كلها، يعني الحرف تكتبونه بالضبط مثل ما هو، مثل ما تشوفون، يعني كل ما بي اي نقص او زيادة او اختلاف. مثل ما تشوفون حبايبي راح تسوون حافظة داخل حافظة الOBB مثل ما تشوفون، تدخلون هنا تعطون اضافة مجلد مثل ما تشوفون، هاي راح تكتب انت مثل هاي اللي قلت لكم عليه، يكون مثله بالضبط. هسه انا مسوي مثل هاي الحافظة، ومن راح تخلصون تروحون تطلعون تلقون وين صديقك ارسل لك الملف هذا اللي قلنا عليه، الملف هو راح يكون حجمه كلش يعني كبير، راح تدخلون عليه مثل تلقونه هنا هو هسه اعتقد تلقونه وحدة تخزين، يعني تلقونه هو على طريق بلوتوث مثل ما تشوفون هسه هذا بلوتوث. اذا كان يعني راسل لك هسه هاي انا صوري، اذا كان راسل لك عن طريق البلوتوث. هنا راح تلقي، واذا كان راسلك على الواي فاي تلقي انه بهاي الحافظة مثل ما تشوفون. ذا الحافظات هسه صور ما ادخل عليه يعني، فراح تلقون هنا بهاي الحافظة مال الواي فاي، تدخل عليه راح شوف الملف هو قلنا تلقونه تعرفونه اكيد، تضغطون عليه وتجيبونه تدخلونه هنا. هاي اندرويد مثل ما تشوفون حبايبي ال OBB، تدخلون على الحافظة تشوفون هذا، تلقون الملف هو هذا الملف. عفوا، خلينا نحدد لكم. هذا اخر اصدار هسه انا عندي، الشركة منزلته اخر اصدار. مثل ما تشوفون هذا الملف يعني بسيط جدا وما يحتاج له اي شيء، واللعبة جدا جدا يعني خرافية وحلوة وسريعة يعني، وما بيها اي شيء ومشاكل، يعني كأنك انت منزلها من السوق بلاي. يعني قلنا خلال 5 دقائق راح تكمل عندك هاي اللعبة وتحملها بدون اي مشاكل او صعوبات. اخوان، اهم شيء يعني الاشتراك بالقناة والاعجاب بقناتي والاشتراك وطول المشاركة. اخوكم حسين العراقي.